السلام عليكم، كي بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ كي عاملين الصحه؟ الامور مزيانه؟ اليوم غنشارك معكم شي اشياء مهمة بزاف اللي ربما ما يقدرش يشاركهم n'importe qui معكم، ولكن انا غنشاركها معكم من اجل ان بنادم يخرج من العملية ديال التفكير غير في ال théorique ونخدموا في ال pratique. دابا بالنسبه لل ads، انا نخدم معكم دابا على حساب، normalement انا نقول لكم على حساب هذا الشهر هذا اللي خدمت عليه في spend. في هذا الشهر هذا عندي 376 في spend، وعندي 8335,396 impressions، عندي 12.67 ال ACoS، وعندي 171 order. هادو غير في ال ads. غتشوفوا هذا المبيان هذا غيبين لكم انني كتغير. شوفوا هنا مثلا عندي 38 دولار، فذاك النهار كنت دخلت واحد تقريبا شي 100 دولار، هنا نزلت ل 16 دولار. اذا شنو كندير انايا؟ كن optimiser. هنا باش بديت ب 5 دولار، 9 دولار، رد البال، 20 دولار. اذا انا كن optimiser chaque jour. كيفاش كندير l'optimisation؟ Normal انا نشارك معكم شي حاجة اللي كنقول لكم اللي exceptionnelle. ننزلوا ونقول لكم كيفاش كندير. مثلا كنجي لهنايا في هذا، دير فيه في النهار 1 دولار، عطاني 7.31، يعني وبالتالي ال ACoS هابط بزاف. اذا هذا شنو خصني ندير له في l'optimisation؟ نزيد له، نرد له 5 دولار. علاش؟ راه عطاني 7.31، يعني رابح مزيان. هذا داير فيه 5 وهما طالبني في recommandation 75 دولار، يعني فيه البيع وفيه 16.73، يعني الا درت انا واحد 10 دولار راه غنجيبها، ياك؟ غنحطها وما دير 75 نوصل حتى ل 20 دولار. انا كاع نحط 20 دولار وما نخافش، لان علاش؟ عطيك 75 دولار وانت normalement على الاقل 1 sur 3 عندك 16، عندك 67 مبيع هنا، يعني هو اكبر حاجة بالي. نجيو للثاني، هنا عندنا 19.70 وعندنا 1 دولار. اذا الفيلم نخليوه هكا. علاش؟ 19.70 يا ربي جايب التعادل. هنا في 14.5 انا رابح، اذا هنا نزيد واحد لواحد. هذه هي l'optimisation. غتمشيو معايا دقه دقه، نمشي معكم في l'optimisation. هنا 6.94 نزيد 1 دولار. علاش غنزيد 1 دولار؟ لان اصلا 6.94 يعني عندك الامكانية انك تبيع اكثر الى درتي ال ads، زدتي في ال ads. صافي، نزلوا هنا عندنا 10.83، نزيدو 1 دولار اخر. نهبطوا لهنايا، هنا عندنا 24.93. اذا هذا ما خدمناش، هذا نسدوه، صافي، ما عندي ما ندير به، هذا ما يخدمش، نحيدو. 24.93 انا خاسر، بالنسبة لي انا خاسر، ما نخدمش به انا. هذا بالنسبة لي نحيدو، نوقفو. ننزل هذا 8 فاصلة، نزيد فيه، نزيد 1. هذا في الانجليز. نمشي لهنا 7.70، نزيد هنا واحد، يعني هابط 7.3. Déjà انا داير 3 هنا، ماشي مشكل، انا داير 7.81. اذا انا هنا 17.95 عندنا 1 دولار بلا ما نزيد فيه 17، يعني تقريبا جايب التعادل. اذا في الاخر كتلقى عندي في المعدل 12.67، 171، 853. وها شحال خسرت. اذا هذه l'optimisation اللي كنديرها، كنديرها chaque jour، chaque jour كندير l'optimisation. كاين نهار اللي كنخسر فيه. نعطيك exemple بسيط، البارح كنت خاسر، البارح كنت خاسر. انا نعطيك bilan البارح، اللي درنا حسبنا البارح من 21 21 22، normalement 21 22 يومين، غتلقاني كنت خاسر البارح، ولكن ملي كتشوف الشهر كتلقاني رابح. اش عندي؟ شوف، واصل 42.45، يعني خاسر 15 دولار. ملي كتجي تقلب انت في ال budget اللي مدخل في البارح، كتلقاني مدخل واحد 30 دولار، يعني وبالتالي رابح 15. واخا كان بالك انا خاسر هنا، هنا تفكر في واحد القضيه. ها هو، هي المبيعات جات بوحدها، ما عندنا ما نقولوا. لا، المبيعات جات. انا خدام، كنخدم معكم، سبحان الله، على الصباح. تكون هذه ديال 100% تكون ديال الانجليز، ولا 10 الصباح هذه تكون ديال الانجليز. En grosso modo نكملوا، نمشيو نشوفوا مثلا، نشوفوا حنا غير مثلا هاد النهارات هادو جوج بيهم. هنا تلقاني رابح، تلقى مثلا نديرو حنا، نعطيك exemple باش تفهم، لان l'exemple يبان لبنادم بلا. البارح خسر 42، خسر 42. حنا نديرو في هادي، درنا هنا، درنا la date هادي، نديرو la date اللي قبل منها، le 20 و le 21، يعني ديك اليومين اللي قبل منها. انت تشوف شنو يبان لك. يبان لك انني رابح، عندي 19.46، يعني هذا 15 المبيعه 51. ولكن شوف شحال عندي في les impressions، راه 226740. كتعرف ملي كتهضر على 226724، 226، المشكل شحال من واحد تيمشي يشوف هنا شحال عنده ديال الفلوس وشحال دخل وكيحسب هكاك. لا، راه les impressions مهمين. Les impressions كيرانكيو لك بعدا ال compte ديالك، بعدا على الاقل كيترانكا les t-shirts ديالك، كيترانكا وكيوليو عندهم SEO، search engine، بهذيك السمية اللي كنتي كتقلب بها. اذا وبالتالي كترانكي الديزاينات ديالك و les products ديالك. راه ما تديش على شحال بعتي، هي غتبيع، ولكن خصك تفكر بلا راه واخا نحيد ال ads دابا مثلا سيمانه ولا جوج غنخدم مخير، لان اصلا ترانكا ال compte ديالي. المهم، revenons à nos moutons. بحال دابا البارح عندنا هاد العباده، نمشيو نشوفوا قبل. شوف، حنا مثلا 18 19، حنا بقاو غاديين بنهار بنهار، نديروها 18 دابا، كنديروا exemple، نديرو حنا 18 مثلا، نشوفوا 18 شحال كان عندي فيه، شحال خسرت فيه. 18 عندي 17.73، 7، 22.17. يعني كل مرة كتلقى، ولكن في الاخر كتلقى شي نهارات كيكونوا زوينين. مثلا نشوفوا le 1 exemple، لهنا ما يكونش كان عندي بزاف، كنت كنغاسبي بزاف، 5 فاصلة انت 7.75. يعني بديت بصغير، بقيت غادي وبقيت كنزيد، ها هما بقيت كنزيد بشوية بشويه. يعني وبالتالي الخدمة ديالي شنو هي؟ هو كنبدا بال optimisation، كنبقى طالع. الا جيت تقلب مثلا في هذا الشهر هذا غتلقاني بقيت غادي طالع selon واحد ال schéma، واحد الخدمة غادا 10 months. ها انت هاد 10 months شنو خدمت، كيفاش خدمت. ها انت كنطلع وكنهبط selon. ها انتم هنا طالع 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 طالع، كنزيد، وهنا وصلت ل 36 دولار ووليت نزلت حتى ل 15 دولار، لان هنا مابقاوش كاين المبيعات، بقيت كنشوف راسي نخسر 36 دولار، نزلت لهنايا. عاود من optimisation كان optimiser selon les données اللي عندي. شي بنادم اللي ما كيفهمش كيدير ال optimisation وكيخلي الخدمه، كيقول لك au hasard وكيحطها، اما غيخسر اما ما غيربحش، اما غادي يخسر بزاف واما غادي تقولب في الطريقة باش كيعمل. وبالتالي انا هذا الشيء اللي تنوريكم تنعطيك انا التجربة ديالي. نمشيو حنا مثلا كاع حنا نحسبوها، درنا في هذا الشهر وحنا العام كامل، نشوفوا كيفاش واقع years to date، يعني في هذا الشهر هذا العام كامل، نشوفوا هذا العام كامل شنو la fois شنو درت انايا بالضبط. هانت العام كامل شحال عندي؟ هانت العام كامل عندي 2,115,389 impressions. شحال بايع؟ 870 مبيع، 12.17. يعني وبالتالي انت كتشوف هنا 508، 121، 15، هادو كلهم بال ads. يعني كتشوف ارقام ماشي عاديه. هاد الارقام هادو يعني كيبانوا لك مهمين وكيبان لك شحال سبانديت هنا. سبانديت هنا مثلا، شوف شحال سباندي، 1940 دولار فاصلة 47، 1947 فاصلة شحال هادي، مناش من باديه. Years to date، لا نديرو من جونفي حتى 22 جونفي. شوفوا هنا شحال هنا كيبان لك غاسبيت هاد الفلوس هادو، ولكن لا، هاد الرقم ما صحيحش. علاش ماشي صحيح؟ لان انا خصني ندير واحد الرموز باش كاينه شي وحدين وقفتهم، يعني ملي ما كتكونش خدامه تنوقفها. ها الحقيقة ماشي هذاك 14.83، 3864. ها اللي سباندي، شوف شحال سباندي، شي شحال سباندي، 3864. شوف شحال ديال spendage، ولكن الا قارنت شحال المبيعات 1427، 14.83. شوف شحال من impressions، 3 المليون و612 و716. واش كتنتظر انت هذا الرقم هذا غتضيع فيه؟ ما غاديش تضيع فيه، لان انت اصلا درتي l'impression ورانكيتي التيشيرت ديالك، التيشيرت ديالك مرانكي، وخاصك تبقى غير محافظ على الخدمة ديالك. En grosso modo، نتمنى من الله عز وجل انكم تكونوا فهمتوا شي حاجة وخديتوا واحد المعلومة عامه. نمشيو نشوفوا حنا ال lifetime كاع، نعطيكم انا ال lifetime ديالي انا ملي بديت. Normalement ال lifetime ديالي راه غتكون باينه، هي ال lifetime غتعطيك le mois ملي بديت ال ads، فوقاش انا بديت ال ads. غتلقى بديت ال ads تقريبا يعطيك من July لاغوست 2025. لا، هادي lifetime، lifetime، lifetime. نشوفو شنو نديرو. يعني ملي خدمت ال ads، فوقاش خدمت ال ads؟ ال ads انا خدمته بالضبط، هو غيبان لك فوقاش بديت في ال ads. ال ads بديتو حتى ل juillet. شوف باش ترد البال، انا خدمت الماي ودوك راه ما خدمت. بديت ال ads، ها شوف فوقاش بديتو سيدي في 2024. ها انت بديتو في 2024 في شهر 7، يعني عندي عام د ال ads. فهاد عام د ال ads شحال خسر؟ سبانديت 4 المليون 4670 دولار. هي وشحال les impressions وشحال l'ACOS وشحال les ordres. ال courbe ديالي كيفاش دايره. شوف كيفاش طالعه ال courbe، تي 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 طالعه، كتطلع وكتنزل. انت شوف هاد الشرطة راه نازله، هنا راه طالعه، هنا طالعه، هنا طالعه، وهي غاده. صافي، ها انتم كيفاش خدام. كنعطيكم انا داكشي ديالي réel، ماشي مخبعو ولا حاطو. هو يبان لك ال plan كيفاش داير. ها انت تقريبا يبان لك، ها انا جيت تقلب على les ACOS اللي عندي هنا، مثلا 13، 34، 9، 91، 14، كلهم ACOS. بحال دابا هادو اللي فيهم هادو 26 كنحيدهم، كتلقاني حيدتهم. الا درت الريموف ديال الاخر وداك راه ما غيبانوا لكشي كاينين، انا تلقاني حيدتهم لانهم ما بقاوش خدامين عندي. بهاد الطريقة كتكون فهمتي. هذا بحال اللي فيهم 36 هادو تلقاهم محيدهم. ملي غندير بحال هكايا وغندير statut وغادي نحيد انا داك اللي non، يعني اللي ما خدامينش، راه اصلا كاين شي وحدين موقفهم، يعني خاصك تبقى خدام. انت شوف ما تلقى في الاخر كتلقاني مخدم هي اللي مزيان. هنا شوف غيبان لك ال ACOS نزل، و au même temps غيبان لك ما كاينش شي حاجة فيها دوك الاعداد الكبيره. الاغلبية 17، 11، 12، 12، 15، 12، 12. هكا كنبقى غادي خدام وكنخدم على شهر بشهر، نهار بنهار، هكا غادي خدام. يعني ما يمكنش تجي نتايا تبقى غير كتخربق، خاصك تخدم بواحد الطريقة اللي تكون مدروسه. طلبوا من الله عز وجل تكونوا فهمتوا شويه، واللي حسب شي سؤال يسولني، ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.